هو انا لوحدي اللي حاسس كده ولا اليوتيوب فعلا بقى ممل؟ الغريب ان الارقام والمنطق بتقول اننا المفروض نكون في العصر الذهبي للمحتوى. خد بالك انا بتكلم هنا عن اليوتيوب تحديدا. تخيل كل يوم بيترفع على اليوتيوب حوالي 20 مليون فيديو جديد، وحوالي 115 مليون قناة شغالة بتتنافس على انها تجذب انتباهك. طب ليه لما بتفتح اليوتيوب بتحس انك دخلت سوبر ماركت مليان مليون حاجة بس ولا حاجه منهم تتاكل، وتفضل تقلب وتقلب وتقفل وانت حاسس انك شفت الفيديوهات دي قبل كده؟ طيب لو انت فاتح الفيديو ده وفاكرني هقول لك السبب الحقيقي ورا اللي بتحسه ده، فاقفل الفيديو دلوقتي، لان انا في الفيديو ده عايز اخدك من ايدك ونشتغل كمحققين ونعرف الاجابه سوا، ومين المتهم الحقيقي في الظاهره دي. ويلا بينا نبدا من اول متهم، انت. قبل ما ادور في اي اسباب خارجيه قعدت مع نفسي وقلت لها ما يمكن اللي انا حاسس بيه ده كله من كتر ما دماغي ما اتعفنت. يمكن السوشيال ميديا والفيديوهات القصيره بوظت خلايا الانتباه عندي لدرجه ان ما بقاش عندي اي خلق ان انا اتفرج على فيديو طويل. بس لما بدات اتكلم مع ناس كتير حواليا من مختلف الاهتمامات لقيت كلهم بيقولوا الجمله دي: مفيش حاجه عدله نتفرج عليها الا نادرا. يعني ايه اكبر مكتبه محتوى في تاريخ البشريه ما فيهاش حاجه تبهرك زي الاول؟ وعلى اني ما اقدرش انكر ان فعلا انتباهنا وتركيزنا اتاثر كتير مؤخرا، الا اني بدات الاحظ ان في حاجه تانية اتغيرت في السيستم نفسه، حاجه اتقتلت بدم بارد من كذا سنه: زرار السبسكرايب. لحد قريب لما كنت تكتشف قناه جديده وتعجبك كنت بتدوس على الزرار الجميل اللي اسمه السبسكرايب. الزرار ده كان معناه انك بتقول لليوتيوب انا بحب محتوى الشخص ده فوريني اي حاجه ينزلها في المستقبل. واليوتيوب الصراحه كان فعال جدا في انه يعمل كده لحد سنه 2016 تقريبا. دي كانت نقطه التحول في الموضوع ده. زرار السبسكرايب ما بقاش بنفس الاهميه زي زمان. انت ممكن تكون عامل اشتراك ل 50 قناه والصفحه الرئيسيه بتاعتك ما فيهاش ولا فيديو واحد منهم. ليه؟ لان اليوتيوب دلوقتي اتحول من نظام المتابعه لنظام الريكومنديشن، التوصيه. يعني المنصه ما بقتش مهتمه انت بتحب مين، هي بقت بتهتم توريك اللي شايفاه مناسب ليك. ونلاحظ ده بشكل كبير دلوقتي لما تفتح اليوتيوب على الصفحه الرئيسيه هتلاقي اليوتيوب عارض لك 6 فيديوهات بس في الصفحه الرئيسيه، بالمقارنه مع اللي كان بيحصل قبل كده قبل 2016. وده بيحصل بالرغم من ان عدد الفيديوهات اللي بتنزل على المنصه كل يوم زاد بنسبه 1800%. الفيديو دلوقتي لو ما جابش ارقام اول كام ساعه الفيديو بيموت حتى لو صاحب القناه عنده مليون سبسكرايب. وهنا ظهر سؤال جديد في دماغي: لو الفيديوهات دي بتترشح لي بناء على التوصيات، طب مين اللي بيختار التوصيات دي؟ ومين اللي بيقرر ايه الحاجه اللي تترشح لي وايه لا؟ المتهم التقليدي دايما هو الخوارزميات. بس وانا بدور اكتشفت ان الخوارزميات مش كائن شرير قاعد في الضلمه بيتحكم في كل حاجه، هو في الحقيقه كده تقدر تعتبرها مرايه. هنفترض دلوقتي انك جالك فضول تعرف حاجه عن الموبايلات وبحثت فعلا عن فيديو بيشرح الحاجه دي. خوارزميات اليوتيوب هتقول الشخص ده شكله مهتم بالموبايلات، تعال نرشح له فيديو كمان عنهم في الهوم بيج. وانت طبعا كان لسه الموضوع شغلك ففتحت الفيديو اللي رشحه لك وكملته للاخر. بس كده خلاص هتلاقي الهوم بيج بتاعتك كلها بقت مليانه فيديوهات عن الموبايلات. الخوارزميه هدفها انك تفضل اطول فتره ممكنه على المنصه، فبتفضل تكرر اهتماماتك لحد ما ممكن تحس ان انت بتتخنق جواها ومفيش جديد. ايوه، طب لو الخوارزميات دي بتحبسنا جوه فيديوهات لحاجه احنا فعلا بنحبها ومهتمين بيها، ليه بنحس بالملل؟ وليه المحتوى كله بقيت تحسه كانه طالع من مصنع واحد؟ وعشان الاقي اجابه على السؤال ده شدني فيديو جميل جدا للمميز محمود اسماعيل. عمل تجربه غريبه ومجنونه، سرق فكره 60 فيديو قصير ونشرهم عنده على السوشيال ميديا فريم بفريم، نفس السكريبت نفس الكلام نفس الرياكشن بدون اي ابداع شخصي. والنتيجه كانت ايه؟ هل النص عجبته؟ هل المتابعين انزعجوا؟ هل حد خد باله اصلا ان الفيديوهات دي مسروقه؟ الصدمه ان التجربه جابت له اكتر من 100 مليون مشاهده على المنصات في شهر واحد، وزودت عدد متابعينه حوالي 50 الف فولور. التجربه دي اثبتت لنا حاجه مهمه جدا: ان المحتوى اللي بنستهلكه كل يوم مش شرط يكون معمول عشان صانع المحتوى حابب يقدم الحاجه دي. المحتوى بقى معمول عشان يغذي الخوارزميه وبس. صانع المحتوى بقى بيشوف ايه اللي بينجح وبيقلده زي ما هو. من الاخر بقى كانه زي الموظف عند اليوتيوب. وزي ما قلت لكم الفيديو ده فيه تجربه جميله جدا ومليان كلام مهم، انصحكم تتفرجوا عليه. الموضوع ده بيلمس معايا في حته انا دايما بفكر فيها: عمدان النور زمان في المدن القديمه زي القاهره واسكندريه وباريس كانت عباره عن قطع فنيه
فيها زخارف ونقوش وتماثيل، مع ان الوظيفه الاساسيه بتاعتها انها تنور وبس. تيجي تبص على عمدان النور دلوقتي هتلاقيها عباره عن مواسير حديد طويله بتنور احسن من الاول، ولكن ما عادش فيها روح ولا ابداع زي الاول. وده اللي بيسموه التحسين المفرط او الهايبر اوبتمايزيشن. طب ايه علاقه ده بموضوع حلقتنا؟ ان برضه في بعض الحالات غاب الابداع عن صناعه المحتوى، واصبحت الفيديوهات المفروض ان هي تؤدي وظيفتها بس، وهي تغذيه الخوارزميات. واحنا خلاص اكتشفنا معادله النجاح: هوك يزاولك، جامب كات كل ثانيتين، مونتاج سريع عشان المشاهد ما يملش. تكلفه التجربه الجديده بقت غاليه، والمنافسه بقت شرسه، والنتيجه فقدنا زاويه او وجهه النظر المختلفه. الكل بقى بيطبخ نفس الطبخه بنفس المقادير عشان تضمن انها تنجح، لدرجه انك بقيت بتلاقي كورسات كتير ودورات بتديك الخطوات بالظبط، وما عليك انك تمشي عليها عشان خاطر توصل للانتشار. وفي نهايه رحله البحث دي اكتشفت اننا في خناقه غير عادله، في ناحيه انت لوحدك، وفي الناحيه الثانيه فيها مليارديرات ومهندسين ودكاتره علم نفس صمموا المنصات بتفاصيل دقيقه جدا عشان تسرق وقتك وانتباهك وتفضل محبوس جوه المنصات. ومن وجهه نظري اليوتيوب ما بقاش ممل لانه بيبوظ او بيفشل، بالعكس بقى ممل لانه ناجح جدا في تحقيق هدف. طبق الخوارزميه بالمسطره وبقى بيوريك الحاجه اللي هو متاكد انك هتدوس عليها. بس في المقابل المنصه حرمتنا من اكتر حاجه كانت بتميز اليوتيوب القديم: متعه انك تكتشف حاجه عمرك ما كنت تتخيل انك كنت بتدور عليها. طب ايه الحل؟ الحل انك تدفع العمله الوحيده اللي تملكها في المكان الصح، وهي انتباهك. لو لقيت فيديو مسروق او محتوى رخيص او وجبه سريعه ملهاش طعم، ما تتفاعلش معاها حتى لو بالانتقاد، لان ده بيحقق لصاحبه هدفه وبيفهمه انه نجح. ويمكن السؤال الحقيقي بعد كل ده مش ليه اليوتيوب بقى ممل، يمكن السؤال الحقيقي اللي المفروض نساله لنفسنا: هل لسه عندنا القدره اننا نستحمل شويه ملل عشان نوصل لحاجه حقيقيه وجديده، ولا خلاص الفورمه السريعه والخوارزميات هم اللي كسبوا؟ واخيرا عايز اعرف رايكم في الموضوع ده في الكومنتات، وهل انتم متفقين معايا في الكلام اللي انا بقوله؟ وكمان ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير الفيديو ده لاصحابك. السلام عليكم.